زين، احكي لي اناقتك هاي ايش قد تكلف؟ مو كفلوس، كوقت. وقت يعني حسب، هسه أنا نص ساعة، نص ساعة. بس نص ساعه؟ نص ساعة، 8، 8:30 كملت. والله كلش زين، مو هاي ممارسه؟ مو قصة ممارسة، انه تعتمد على الشخص وترتيبه واناقة الملابس وتجهيزاته. زين، عندنا احنا سؤال حلقه، بداية السنة لحد الان ايش قد صرفتي على الملابس؟ اوه، هواية. يعني انت من الناس اللي ما تعيدي اللبسه؟ تقريبا، اي. ليش؟ ما اعرف، انه هي هاي طبيعتي. ليش ماخذين هاي النظرة انه الكلية لازم يومية style شكل؟ هي تصير ترى مرات، يعني مو اللي احنا نخطط لها، فاحب اني يعني انه انوع بالملابس، ما احب انه اكرر، التكرار احسه في شيء ملل، اي، فمو كلش. تستمرين على هذا الشيء حتى بعد التخرج؟ اي اكيد طبعا. تدرين احسك اعلامية اكثر. لا، انا طالبه. هندسة يرادلها شويه. بالضبط، الهندسة شوية صعبه، الاعلام هم كان حلمي، اي والله. يلا، ما تدرين، يعني مرات دكاترة وحولوا اعلام. اي ان شاء الله، خلينا نكمل الهندسة ان شاء الله. زين، شفتش قاعدة وحدك، ليش؟ انتظر اختي. اختك وياك هنا تدرس؟ ما شاء الله. اي، قسم علوم ماليه ايش ومصرفيه. صاير باهلك؟ وعندي اخ هنا. هم هنا وكلهم يدفعون الاقساط؟ كلهم هنا. شو يشتغل البابا؟ حيصير بالمافيات بابا بسببنا. الله يعينه، الله يعينه، ولا واحد حكومي، كلها اهل. خلي اصدمك اكثر، الرابعة هنا هم حتجي السنة القادمه. اربع اخوان هنا بهاي الكليه؟ حنسوي سلفه. قد تقريبا سنويا تدفعون؟ حسب، يعني كل قسم و يعني تقريبا. مثل الثاني على القسم المسائي سويت استضافة الصباحي 1,800,000 هيجي. يعني اذا يعني تقريبا توصل بالسنة 6 ملايين اربعتكم؟ اي طبعا توصل اكيد، يعني ويا ما يعينهم. ناخذ اشكالاتنا توصل. عمي، باكر عقبهم تتعينون نردوا لهم شوية من التعب. ابد.